السلام عليكم. درت الفيديو هذا باش نوضح لانصار اولمبيك اسفي وانصار المغرب ككل المشكل اللي صرا اليوم، وين انا ما كنتش في اخباري بال tenue ما فيش رايه المغربيه، وين حامل الامتعة هو اللي ما تفطنش للمشكل هذا. الحمد لله وين جا قائد الفريق بين الشوطين وين تفطن المشكل هذا، وين طلبت انا باش نغير القميص وجابوا لي القميص اللي فيه الراية المغربيه. الحمد لله انا مرتاح في المغرب، وين شفتوني لعبت déjà عام وعاودت وليت، سما نعتبروا البلد تاعي الثاني، والحمد لله ما عنديش مشكل. نطلب من انصار اولمبيك اسفي ما يدخلوش في الشيء هذا، parce que راه يتسنى فينا مقابله العودة ان شاء الله اللي راح تكون صعيبه، ونطلب منهم يقفوا معنا ان شاء الله في المقابلة الجاية ان شاء الله باش نحققوا نتيجة ايجابية اللي تخلينا نفرحوا ان شاء الله كاع ونروحوا للنهائي ان شاء الله، اللي راه حلم كاع انصار اولمبيك اسفي ان شاء الله. واللي حب يدير المشكل هذا واش نقول له؟ نقول له حسبي الله ونعم الوكيل. احنا رانا خاوه خاوه، ما كاين حتى مشكل. انا نعتبرها كما قلت لك بلدي ثاني، واللي حب يدير مشكل نعاودها المرة الثانيه، حسبي الله ونعم الوكيل. انا ما عنديش مشكل. هذا واش حبيت نقول لكم. السلام عليكم. بالعمي شو هذا؟ حكمك خويا الرادار، حكمك الرادار وماشي بسرعة خطر. خوتي كيما على بالكم بارا لعبت الاتحاد عاصمة اولمبيك اسي، وجوار قبل ما يبدو يتصوروا تصوروا جوارات اسفي كاع عندهم هنايا drapeau تاعهم تاع المغرب، sauf خونا ما عندهاش. خونا هذا جزائري يلعب في اسفي. ايا كيما تشوفوا خوتي، première mi-temps لعب بلا drapeau، و deuxième mi-temps كي تحلب باللي ما كانش بدل التيشورت وجا لعب به كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كي كملت المقابلة خرج في فيديو وقال لهم اعتذر les supporters تاع اسفي والطاقم تاني، وكي قعدوا يهضروا معاه قال لهم الطاقم هو اللي ما عطانيش تريكو. تما راكم عارفين بغاو يديروا بلباله، تما الطاقم ما عطاوهش تريكو، قال لهم ماشي la faute تاعي، la faute تاع الطاقم. après الله اعلم، l'essentiel خرج في فيديو واعتذر، وهذا راه خونا زيد او راه خونا، وبركونا من فتنة خويا، بركاونا. عطونا رايكم في les commentaires. السلام عليكم. اشوف ما ديرهاش بنادم، شوف ما ديرها باي واحد وما ديرهاش بالمغاربه. انتم اخوتي اللاعب الكرغولي tenue مشى حيد منه ديك اللعيبة، مشى حيد منه الراية ديال المغرب هنا، مشى حيد منه الراية ديال المغرب. ها هما شوف كاع اللعابه دايرين الرايات في صدرهم. الكرغولي ها هو القنتاني هنا مشى حيد الراية ملي تصوروا وملي دخلوا لل terrain، تحلبوا بيه حتى ال deuxième mi-temps، ويقول لهم راه مول الامتعة هو السبب ماشي انا. ودابا انا ما فهمتش علاش الكراغله باقيين كيلعبوا في الدوري المغربي. كرغولي بقى في بلادك اخويا، علاش كتلعب في بلادنا حنا؟ علاش سالينا؟ راه اكبر غلط كديرو هو هذا. غنبقاو ديما نشوفوا بحال هاد الاستفزازات. هو خايف على راسو حيت فهمتوني الكابرانات غيشدوه غيعذبوه غيعذبوه. ما تبقاوش اصاحبي، صافي. المغرب فوق كل شيء والعالم الوطني فوق كل شيء، وديما مغرب وما غتزيد ما غتنقص فينا. هذا هو كرغولي ما يديرش العالم هنا. ولكن الناس ديال اسفي ديروا خدمتكم اخوتي، بكل صدق ديروا خدمتكم، متابعه وديما الجديدة الاخوان. سالي هذه. لا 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 اسمح لي، لا لا ما يمكنش. اليوم مقابله ديال اتحاد العاصمة واولمبيك اسفي اللي تلعبت في الجزائر، وشفنا ان العالم المغربي ما ترفعش والعالم الجزائري ما ترفعش، حيت هما ما بغاوش يطلعوا العالم المغربي وضحاو بالعالم ديالهم انهم هبطوا. لكن الغريب في الامر هو المقابلة اللي كانت جدل في غرفة الفار، ثلاثة المحاولات لاتحاد العاصمة كلهم تلغاو لهم. اولا تلغات ضربه جزاء في الدقيقة 19، ثانيا تلغى هدف في الدقيقة 54، ثالثا تلغى هدف في الدقيقة 65 لاتحاد العاصمة. راه ما يمكنش مقابله ملعوبه في الجزائر العاصمة، واليوم غيقول لك كل شيء ان القجع هو السبب الكولاسه، وغنبقاو نسمعوا هذا الشيء بزاف. ولكن برافو اولمبيك اسفي اللي جابوا التعادل من تماك، هما غيقولوا راه ان رباح وحيد لنا الحكام. شوف هذا الشيء راه كيوقع، راه مباريات في الدوري الاسباني وكنا كنشوفوا الحكم كيعطي ثلاثة البيلانتيات في ماتش واحد ولا اربعة. وهذه شفناها في مباريات ديال البارسا وشفناها في مباريات ديال الريال، داك الشيء عادي. لكن اللي ما عاديش هو ان قبل المباراة الاعلام كيف ما كتعرفوا وليد العاقل وميدو هادو معروفين انهم كانوا كينبهوا اتحاد العاصمة من وقوع في فخ الكولاسه. واليوم هذا الشيء اللي غيبقاو يهضروا عليه، الكولاسه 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 الكولاسه. ما يمكنش هادشي اللي كيوقع، ما يمكنش. او ثلاثة المحاولات حيدتهم لينا، ما غاشوف ما غيسكتوش. أنا جبت هذا الكأس باش نهديها للحكم رجل المباراة. هي كأس يعني كما يقولوا متواضعة. رمزيه. رمزية كما تقول، نهدوها له. إن شاء الله راح ندير لك مفاجأة بإذن الله، ومن وعد وفى. راح نبعتها لك بالضبط، عنوانك وين تسكن، نبعث لك هذا الكأس يعني كرجل مباراة في.